وينك؟ احمل حالك وروح، على اذان المغرب بترجعوا بتلاقوا السفرة جاهزة. وشو سويتي لنا؟ ما في شيء من قيمتك تقبر عمتك، بعت اسوارة عرسي لحتى اقوم بواجبكم. يلا يلا بلا منقودية، لا تأخروا على الغداء. ايه يا عمتي، بس نحن لبعد العصر لحتى نجي. ها؟ ايه معلش يا عمي، كلك مفهومية، قال من أخر غدا لعشاء ما شمت في عدا. بخير ربك يا عمتي، شو زهراوية. يلا بخاطرك. الله معك ميسرة تقبرني. حاجة وتوتة انت وياها، سبقوني على المطبخ. وينك ديبة؟ جيبي لها كم بصلة تفرمهم. بصل؟ ايه بصل. بشو بدك تتسلي لكن تقبري عمتك؟ وينك ديبة؟ نطي جيبي لها على البيت مكي، خليها تتسلى بالحمرة. لا مو هيك يا عمتي. لك عم بمزح معك، مجهزة كل شيء ومساويته. يو لعن السفاقة، ما بقى الا استنى بنات هالجيل الافجع اللي بياكل ما بيشبع وبيروح على الغرض وما بيرجع وبتنادي له وما بيسمع. والله انا شاطرة، شو بدك بساوي؟ بتعرفي تقرصي كبة؟ ايه بعرف. وششبرة؟ انا اللي بعرف. ايه معناتها الحقيني على المطبخ، حاكم ولا قرص زبط معي لهلا، مدري ليش عم يفشوا على القلي. ايه اصبح عمتي الحقيني لحتى علمك. تقبري عمتك لحقتك.